دونك دابا مزيان يمكن ياك. الوغ دونك نكملو. دونك قلنا خدمنا على دقيقة. الوغ قلنا خدمنا على برودوي او سومبل دو ماتريس ديتيرمينون كوماتريس ترونسبوزي ياك. هادشي كامل درناه السيمانه اللي فاتت. دونك اليوم خدمنا على ان باش نبينو ان شي ماتريس راها انفيرسيبل خاصنا ضروري نحسبو ديتيرمينون. عندنا شنو قلنا؟ قلنا واحد inversible si déterminant ديال A différent 0. من بعد نعرفوا علاش ضروري خص تكون déterminant ديال A différent 0. ضروري باش تكون ان A inversible خاص نحسبوا الديتيرمينون. هذه كاستيون تكون ديما عندكم في ليكزام. تيجي تعطيك تقول لك مونطري كو A inversible. باش بان A راها inversible خاصك تحسب ديما الديتيرمينون ديال صافي. دونك هادي مزيان. دونك شنو قلنا؟ شنو هو الكومبوزي؟ بحال دابا عطيتك انا ا ايكال 2 3 5 6. هادشي رابيل ديجا درنا هادشي رابيل. يلا دونك دابا هادشي الا عطيتك انا بحال دابا ا وقلت لك عطيني ا تي يعني ا ترونسبوزي. شنو هي ا تي؟ قلنا هي اللين تيولي كولون والكولون تتولي لين. دونك 2 3 تولي 2 3 5 6 5 6 يعني بروميير لين يولي بروميير كولون دوزيام لين يولي دوزيام كولون صافي. الا قلت عطيني كوم ديال ا كوماتريس دو ا شنو غادي يكون؟ كوماتريس ديال ا شنو غادي يكون؟ دونك هادو تيتقلبوا عاديين تتولي 6 هنا و 2 هنايا صافي. وهادو تيتقلبوا بالموال صافي. هادو تيتقلبوا عاديين وهادو تيتقلبوا بالموال. دونك كتولي هنايا الا زيدت صعبت هادو هنايا موان 3 دونك كتولي هنايا 3 هنايا موان 5 صافي. دونك هادشي غير غابيل على الكور اللي ديجا درنا صافي. دونك اليوم غادي نبداو شي حوايج اخرين. يلا خذ معايا دغيا هادشي باش نكملو شي حوايج اخرين. وي بحال الكوماتريس بحال كو فاكتوريال بحال صافي. يلا دونك كنبداو ابليكاسيون. عطيتك انايا واحد الماتريس ا اللي هي 1 2 موان 1 3 صافي. عطيتك هاد لا ماتريس هادي قلت لك première question montrer que A inversible. حنا باش نبينو ان هاد A هادي inversible شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نحسبو ديتيرمينون صافي. دونك غنمشي A ديتيرمينون ديت ديال A égal غندير 1 2 moins 1 3 اللي هي 1 في 3 سي 3 moins 2 في moins 1 moins 2 donc 3
plus 2 égale 5. Donc différent 0. Donc A inversible. Ça fait donc A inversible. Yeah. Alors, d'abord, ما عرفتش خدمنا كون ماتريس ديال ماتريس 3. ماتريس 3 يعني 3 لين 3 وكنا خدمنا كون ماتريس ديالها. دونك ماشي مشكل نعاودو دغيا. يا. بون غير باش تكونوا فاهمين انا متنبغيش نهز التيد ديال البروف ديالكم اللي عندكم في لافاك ونخدمو. فهمتي تنخدم لي زابليكاسيون ديالي باش نتوما ديروا عاوتاني واحد لافوق تخدموا ديال البروف ديالكم. الا لقيتو شي حاجه ديك الساعه صيفطوا لي صافي. صيفطوا لي في ميساج ماشي مشكل صافي. راه ساهل نورمالمون شي تنديرو راه صعاب من داكشي. نورمالمون اللي عنده نزار راه تيست راه التيدي ديالو ساهل صافي. يلا دونك كنديرو الكوماتريس ديال 3 لين غنعاودو دغيا. يا دونك دابا عطيتك انا واحد ا 1 2 moins 1 2 2 moins 2 1 moins 1 0 صافي. قلت لك صاوب ليا الكوماتريس ديالها يعني كوم تحسب ليا كوماتريس غدير بحال هكا. نصغرها شويه باش تجيني نديرو بحال هكا صافي. اول حاجه باش نبدا ندير بلس موان بلس موان بلس موان بلس موان بلس صافي. الو يا دونك انا باغي نعمر هاد البروميير لين دونك هذا مابقاش نشوفو صافي حيدو عليه بحال ما كاينش صافي. انا باغي نعمر هادشي دونك هذا نضرب عليه وكل مره نحيد كولون معاه صافي. كل مره نحيد واحد دونك بروميير غنحيد هذا شنو يبقى لي؟ يبقى لي نضرب هذا غنمشي نكتبهم صافي. ابخي غنمشي نحيد هاد الوسطاني غتبقى لي هذا مع هذا مع هذا دونك 2 موان 2 1 0 صافي. من بعد نحيد هذا 2 2 1 موان 0 صافي مزيان. دونك من بعد انا باغي نعمر هاد الوسطاني دونك هاد الوسطاني ما يبقاش يبان لي الوسط ما يبقاش يبان لي صافي. دونك غنحيد هذا بروميير كولون نحيدها غتبقى لي 2 موان 1 موان 1 0 2 موان 1 موان 1 0 غنحيد الوسطاني يبقى لي 1 موان 1 1 0 غنحيد هذا يبقى لي 1 2 1 موان 1 صافي. دونك troisième لين غنحيد هذا غيبقى لي نحيد مع هذا يبقى لي 2 موان 1 2 موان 2 صافي. دونك غنحيد عاوتاني هذا الوسطاني يبقى لي 1 موان 1 2 موان 2 غنحيد هذا يبقى لي 1 2 2 2 شنو ما فهمتيش ادريس. دونك باش نبغي نعمر هاد اللين هادي الاولانيه حيد لي هاد الاولانيه بحال ما كايناش بحال ولات عندك بحال هكا 2 2 موان 2 1 موان 1 0 بحال ولات عندك بحال هكا حيدت الفوقانيه صافي. وكل مره حيد معاه حيد الاولاني تبقى 2 موان 2 موان 1 0 2 موان 2 موان 1 حيد الوسطاني اللي بقى لك حطو حيد هذا واللي بقى لك حطو صافي. دونك باغي نعمر هذا باغي نعمر انايا هذا الوسطاني باغي نعمر هذا الوسطاني دونك حيد عليه الوسطاني شنو يولي عندك؟ يولي عندك فوق اللين الاولى والتروازيام 1 موان 1 0 صافي. وكل مره عاوتاني حيد هذا شنو يبقى لك 2 موان 1 موان 1 0 حيد عاوتاني هذا وكل مره حيد حاجه صافي ادريس.
يلا الوغ دونك دابا حيدنا علينا كوماتريس. ثاني حاجه دونك لا باقي مثلا دابا هادي عاد فكرت هادي هي اخر حاجه درنا السيمانه اللي فاتت. دونك الكوم ديال كوماتريس شحال سطينا 2 فوا 0 سي 0. غنبدا نكتب كل حاجه انا ممحها. 2 فوا 0 سي 0 موان 2 فوا موان 1 هي 2 مع الموان سي موان 2. 2 fois 0, c'est 0. Moins 2 fois 1, il y a moins 2. مع الموان هادي هي plus 2. 0 plus 2 هي 2. مع الموان اللي عندنا هي moins 2. 2 fois moins 1, c'est moins 2. Moins, des formules. 2 fois 1, c'est 2. Ça va? Moins 2, moins 4. Plus, il y a moins 4. 2 في 0 سي 0. نحيد هادشي باش نعاود نفهم. 2 فوا 0 سي 0. موان ديال الفورمول. موان 1 في موان 1 سي في 1. هي موان 1 مع الموان اللي عندي هنايا 1. ان في 0 سي 0. موان 1 في 1. موان 1 مع الموان بلس 1 مع البلس هي 1. 1 في موان 1 موان 1 موان ديال الفورمول. 2 fois 1 c'est 2. C'est 2. Donc moins 1, moins 2, moins 3. مع الموان plus 3. 2 fois moins 1, moins 4. Moins ديال الفورمول. Moins 1 في 2, moins 1 مع الموان plus. Moins 4 plus 2, moins 2. ويا خاي وليد شوف باش نكونوا فاهمين هذا اللايف هذا راه تلقاه من بعد في يوتيوب صافي. هذا اللايف كامل تلقاه من بعد في يوتيوب. كاين ايكو سيستيم غتطلع تلقى اللايف هذا اللايف اونجستري في يوتيوب حتى انا يمكنلكش تحطو هنا تيطير من بعد 24 ساعه. 1 في موان 2 هي موان 2. موان ديال الفورمول. موان 1 فوا 2 هي موان 2 مع الموان هي بلس 2 0. 1 في 2 هي 2. موان ديال الفورمول. 2 في 2 هي 4. 2 موان 4 هي موان 2 مع بلس هي موان 2. دونك كوم ديال ا هو هذا. Alors. Yeah. Donc d'abord, غادي ندوزو صافي مزيان كلشي فاهم. شي حاجه هنا قبل ما يا يا دونك دابا غادي نعطيك انا واحد لا ماتريس. نعطيك انا ماتريس ا ايكال
بلاتي بعدا باش نكون ديك منظم. دونك غنمشيو دابا نحسبو لانفيرس. شنو هو لانفيرس؟ سي ا موان 1. صافي. دونك هذا هو لانفيرس دو ا. دونك الا قال لك حسب لي لانفيرس، عطاك واحد لا ماتريس ا، قال لك حسب لي لانفيرس ديالو بميثود كوفاكتور ولا ميثود كوماتريس بحال كوفاكتور كوماتريس بحال صافي. دونك الا قال لك حسبها ليا، انا عارف هاد القضيه، عارف ان ا موان 1 ايكال 1 سور ديت ديال ا في الكوماتريس ديال ا ترونسبوز. ساهله ما تجيكش صعيبه، سمع معايا تبع معايا. واحد هاد ديتيرمين هادي، علاش كنقول لك قبيله باش نبغي نبين ان ا انفيرسيبل خاصني نحسب الديتيرمينون ديالها، حيت الا كان زيرو ميمكنليش نقسم عليه. دونك خرج لك ديتيرمينون 3 دير 1 على 3، خرج لك ديتيرمينون 4 دير 1 على 4. مزيان. فوا الكوماتريس ديال ا، غتاخد ا اللي يعطيك البروف غتحسب ليها الكوماتريس ديالها. سا مارش كوماتريس ديالها تا تسالي دير ترونسبوزي ديالها وتضرب في داكشي كامل. الو دونك عرفت انا هي ا 1 moins 1 2 1 1 moins 1 2 1 3. صافي. قلت لك هذه واش انفيرسيبل بعدا باش تمونطري ان ا انفيرسيبل خاصك تكتب ديتيرمين. حنا ما قلناش ديتيرمين، دونك باش خاصنا نحسبوا هذه، غنحسبوا ا، غنحسب ا موان 1. ا موان 1 هي واحد على الديتيرمينون ديال ا فوا الكوم. دونك اول حاجه باش نحسب الديتيرمين، دونك الديت ديال ا شنو غيعطيني الديت ديال ا؟ غنمشي ندير هنايا بلس، ندير هنايا موان وندير هنايا بلس. فهمت؟ يلا بلس 1 هي 1 فوا واحد لا ماتريس، موان 1 فوا واحد لا ماتريس، بلس 2 فوا واحد لا ماتريس. صا مارش. يلا دونك دابا انا عمري ما نبقى نشوف هذا. يلا نحيد الاول، اش غيبقى لي؟ غيبقى لي هذا، غتبقى لي 1 موان 1 1 3. حيد الوسطاني موان 1 2 1 3. حيد داك الثالث موان 1 2 1 موان 1. صافي. دونك 1 1 في 3 3 موان ندير الفورمول موان 1 في موان 1 هي موان 1 مع الموان هي بلس 1. موان 1 في 3 موان 3 موان 2 في 1 هي 2. موان 1 فوا موان 1 هي 1 موان ديال الفورمول 2 في 1 هي 2. 3 بلس 1 4 فوا 1 هي 4 موان 3 موان 2 موان 5 بلس 5. 1 موان 2 هي موان 1 موان 2. 4 بلس 5 9 9 موان 2 7. دونك ديت ديال ا هو 7. دونك اول حاجه غتكون عندي ا موان 1 ايكال 1 على 7 في واحد لا ماتريس. يلا
يلا عنده شي كيسيون ولا شي حاجه؟ Oui, donc A est inversible. Oui, donc A est inversible. Voilà, donc d'abord, je vais نحسبوا. يلا قولوا لي شنو نمشي نحسب دابا. ها هي لا كيسيون. كالكولي 1 موان شنو نمشي نحسب دابا؟ Oui, غنمشي نحسب كوماتريس دو A. Bah voilà, غنمشي نحسب كوماتريس دو A. Donc غنمشي نحسب كوماتريس دو A. Donc عطينا بلس موان plus, moins, plus, moins, plus, moins, plus. قلنا لك حبيبي راه اللايف غادي يكون في سميتو هاد اللايف هذا ديجا غنحطو في يوتيوب حيت انا انستغرام عندك 24 ساعه دونك غتلقاه في يوتيوب ان شاء الله حتى الليل ان شاء الله اليوم ولا غدا ان شاء الله يكون ايكو سيستيم غتدخل تلقى دير ايكو سيستيم غتدخل تلقى ديجا لي لايف ديال البروبابيليتي وهذا يلا دونك باغي نعمر الليل الاولى غنحيد هاد اللين هذا غيبقى لي هاد 6 هاد كل مره نحيد واحد يلا دير سبه معاك كل مره نحيد واحد غيبقى لي هاد 4 تبقى 1 موان 1 3 نحيد الوسطاني تبقى لي 1 موان 2 3 نحيد الفوقانت هذا 1 1 2 1 دونك دابا باش نحيد الوسطاني نحيد مع هادي موان 2 1 3 نحيد الوسطاني 1 2 2 3 نحيد هذيك الفوقانت 1 موان 2 1 دابا غنحيد هذا الثالث موان 2 1 موان 1 2 1 موان 1 موان 1 1 يلا دونك هذا هو كوماتريس يلا دونك كوم ديال ا donc 1 في 3 c'est 3 نعرفوا شتي تبان هنا بجوج دونك هنايا دونك نحسب هذا 1 في 3 3 موان ديال الفورمول موان 1 في 1 موان 1 مع الموان هي بلس 1 3 بلس 1 هي 4 1 في 3 3 موان ديال الفورمول موان 1 في 2 موان 2 مع الموان بلس 2 هي 5 مع الموان موان 5 1 في 1 1 موان الفورمول 1 في 2 هي 2 هي موان 1 موان 1 في 3 هي موان 3 موان الفورمول 2 في 1 هي 2 موان 3 موان 2 هي موان 5 مع موان هي 5 1 في 3 هي 3 موان 2 في 2 هي 4 هي موان 0 1 في 1 هي 1 موان 1 في 2 هي موان 2 مع موان هي 3 مع الموان هي موان 3 موان 0 في موان 1 هي 1 موان الفورمول 2 في 1 هي 2 هي موان 0 1 فوا موان 0 دونك نحيد هادشي 1 fois moins 1 هي moins 1 moins 2 في 1 هي 2 moins 1 moins 2 هي moins 3 مع الموان هي 3 1 fois 1 هي 1 moins 1 في 1 هي moins 1 مع الموان هي plus 1 دونك هي 2 دونك هذا هو
comatrice. ياه صافي تكون عندي شي مشكل في هاد الكوماتريس صافي ندوزو الوغ غنحاول نخلي هاد هادي غنحاول نحيد هاد الوسطانيين يا دونك ماركر الوغ دونك ا موان 1 égal واحد اللي détermine égal à 7 donc 1 sur 7 fois 4 moins 5 moins 1 5 moins 1 moins 3 moins 1 3 2 دابا هادي كوماتريس هادي هي هادي ولكن باقي ندير لها تي باش نحسب ليها ترونسبوزي ديالها. شنو هو ترونسبوزي هو لي لين تيوليو لي كولوم ولا لي كولوم تيوليو لي لين اللي حبيتي كلشي مزيان لا تبقى الصحه والسلامه. اما لين تولي كولوم لا كولوم تولي لين صافي. دونك بروميير كولوم تولي بروميير لين دوزيام كولوم تولي دوزيام. دونك ا دونك 1 sur 7 4 moins 5 moins 1 كانت لين تولي كولوم. 5 moins 1 moins 3 moins 3 moins 1 3 2 صافي. دونك دابا هادي تبان معايا مزيان. دابا هادي هي ا موان 1 بغيتي تخليها ليها هكا راه صحيحه. ما بغيتيش تخليها ليها هكا ضرب 1 sur 7 ضربها في هادشي كامل غتولي 4 sur 7 5 sur 7 moins 1 sur 7 غادي كامل sur 7 داكوغ. دونك هادي هي ا موان 1. وي كوص غادي نديروها كوص غادي نديروها ان شاء الله. يلا كتب هادشي. يلا يلا باش ندوزو ليكزومبل الاخر. صافي يا دونك نعطيكم دابا انا ماتريس تخدموا ليا نتوما كوماتريس يعني ا موان 1 ديال
وي بحال بحال. يا calculer 1 moins 1 par méthode de cofacteur. غير هانتي بروميير لين بحال دابا هانتي ترونسبوزي بحال دابا عندك ا ايكال 1 2 3 5 ا تي يعني ترونسبوزي ا ترونسبوزي تتقلبي اللين الاولى تتولي هي الكولون الاولى اللين الثانيه هي الكولون الثانيه وانت غادا اللين الاولى 1 2 غتولي هي 1 2 3 5 غتولي هي 3 5 صافي هادشي اللي كاين. ياك صافي غيتا. ياك الو دونك نعطيكم انا ماتريس من عندي وانتوما غتعطيو ليا ا موان 1. ياك عطاتك ا ايكال 2 moins 1 2 moins 1 0 3 moins 1. Calculer 1 moins 1 par méthode de cofacteur. يعني أول حاجة on montre que A est inversible. Donc نحسبو déterminant de A. ضروري هي أول حاجة خصنا نديرو. يلا. diagonale principale هو الدياغونال هو هذا دي بي تنقولوا له دي بي 2 moins 1 هو الدياغونال. يلا يلا سربي ونعطيو لنا ديتيرمينون شحال خرج لكم. شحال خرج لكم 0. دونك زين بروج ليها 0 حسنا 0 دونك خرج لكم كاملين دي 0. دونك باش يخرج لنا ديتيرمينون 0 دونك ا ني با انفيرسيبل دونك ميمكنش ليا نحسب ليها ا موان 1 ديالها صا مارش دونك ميمكنش نحسب ليها ا موان 1 ديالها. برافو عليكم. يلا اللي تيسولني على غوص غنخليوها هي الاخر صافي. تيسولني على غوص غنخليوها هي الاخرانيه. الوغ دونك دابا
بعض المرات مي يقول لك كالكولي ا موان زان، ولكن ماشي بهاد الميثود هادي، ماشي بكوفاكتور، بشي لعيبات اخرين. كاينه كوفاكتور، كاينه غوس، كاينه باغ فورمولير. صافي كوفاكتور و غوس، واحد الفورمول خصنا نحفظوها. صافي هاد الفورمولا هادي نخدمها لك واحد ليكزارسيس. واحد ليكزارسيس مزيان بان ليا قبيله هنا. واحد تيتي، اسمحوا لي واحد الدقيقه عافاكم. ياه ثاني كونيكسيون واحد تادي عندي هنا. واخا واحد الدقيقه سمحوا لي غادي تعطينا. دونك ماشي مشكل، ما بيد ما ندوز كونيكسيون مزيانه. دونك ديما فيما تيكون عندي ا فواحد لا ماتريس بي ايكال اي، صافي هاد لا ماتريس هادي راه هي ا موان زان. صافي شنو هي نورمالمون هاد ا موان زان؟ هاد ا موان زان هي 1 سور ا. ياك غنخلي هادشي غنشرح لك بلي نومبر. إلا درت لك 6 فوا 1 سور 6 ايكال شحال؟ عطيك 1. دونك 6 في 1 سور 6 عطيك 1. دونك هاد 1 سور 6 هو l'inverse de 6. صافي هذا هو l'inverse de 6. غنجي لهنا، هاد اي هادي شنو هي؟ تتسمى لا ماتريس ايدونتيك. عقل معايا لا ماتريس ايدونتيك. اي ديال 2 عطيك 1 1 لي زوطر 0. 2 شنو معنيتها؟ يعني 2 لين ديما كاري، 2 لين 2 كولون، 2 لين 2 كولون. الا قلت لك اي 3 في الدياغونال ديما 1 مي 3 لين، دونك غتكون 1 1 1 واللي بقى ليا دي 0. اي 4 1 0 0 0 0 1 0 0 0 0 1 0 et 0 0 0 1. تتسمى هذه لا ماتريس ايدونتيك، غنخدموا عليها من بعد. لا ماتريس ايدونتيك. دونك فيما نلقى ا ماتريس فوا شي ماتريس ايكالا اي، اي على حسب واش 1 ولا 2، على ماشي شغلنا حنا اي 2 اي 3 اي 4 ماشي شغلنا. فيما نلقى ماتريس فوا ماتريس ايكالا اي، دونك داك لا ماتريس الثانيه تتسمى لا ماتريس ايدونتيك. يلا كتبت دغيا باش ندوزو شنو هو ليكزومبل ديال هادي. دونك يلا دونك نخدمو واحد ليكزومبل على هادي. كاين فواحد تيدي ديال شي بروف ديال نظام يمكن.
دونك عطاكم واحد لا ماتريس ا، عطاكم واحد لا ماتريس ا ايكال كونيكسيون قتلاتنا هاد النهار هذا. غتصبح la matrice A égale 2 moins 2 2 moins 3 صافي. قال لك كاستيون الاولى calculer a carré 2 calculer ou la montrer que ou la calculer a carré plus a 3 calculer a moins 1. ياك حاولوا شنو هي a carré؟ هي a fois a صافي. a carré c'est a fois a دونك غدير a غدير حداها fois a ياك. ياك صافي نبداو نقلتو هادشي. يلا انا نخلي هاد لا ماتريس نخليها باش نخدمو عليها. ياك دونك شنو عطاك هنايا؟ كالكولي ا كاري دونك a carré égale 2 moins 2 2 moins 3 fois a. Il y a 2 moins 2 2. واش انا بعدا عندي الحق ندير ا فوا ا؟ عندي الحق علاش؟ دو لين دو كولون يعني دو دو يعني هادي عندها دو دو هادي عندها حتى هي دو دو دونك هادو متساويين دونك عندي الحق ندير ا فوا ا. دونك عطيني بروميير لين بروميير كولون دونك 2 فوا 2 هي 4 بلس موان 2 فوا موان 2 هي موان 4. يلا هذا فهذا 2 فوا موان 2 هي موان 4 موان 2 فوا موان 3 موان مع الموان بلس هي بلس 6. نجي لهنايا دونك هذا الدوزيام لين سمعتي هنايا الدوزيام لين دونك الدوزيام لين غنخدم على هادي 2 فوا 2 هي 4 موان 3 فوا 2 هي موان 6 صافي. هذا فهذا 2 فوا موان 2 هي موان 4 موان 3 فوا موان 3 هي بلس 9. دونك شحال يعطيني؟ ميرسي حسنا ميرسي. هذا واجب هادشي ضروري منو في هاد الوقت هادي ضروري خصنا نديرو هادشي. إلا ما عاوناش بعضياتنا دابا وقتاش نعاونو بعضياتنا؟ يلا 4 موان 4 سي 0 موان 4 بلس 6 سي 2 4 موان 6 موان 2 موان 4 بلس 9 صافي 5. دونك هادي هي دونك هادي هي ا كاري. ممشاتش اخي حتى كونيكسيون خدامه صافي. دونك هادي ا كاري. دونك شي واحد سولني هادي ما عندهاش سميه سلمى نبيل نبيل ما عندهاش سميه صافي ما عندهاش هادي السميه هادي هي الخدمه تنخدموها باش نلقاو ا موان 1 ا 3. دابا قال كالكولي ا 3 شنو هي نورمالمون ا 3 سي ا 3
هي ا ا ا ا هي ا كاري وضربها عاوتاني في ا غتكتب ا كاري بوحدها وعاد تضربها في ا. ايوا اخا ادريس هادشي اللي قلنا السيمانه اللي فاتت ما عاودتيش يمكن داكشي. يلا ا في ا دونك بروميير لين هذا غنحطها هنايا عاوتاني هذا فهذا غنحطها هنايا. دونك انا باغي نعمر دوزيام لين دونك غنمشي هنا دوزيام لين ديما الماتريس الاولى تاخذ بلي لين الماتريس الثانيه تاخذ بلي كولون. دونك هذا فهذا نحطها هنايا هذا شنو هو هو هذا فهذا. يلا دونك ا كاري ايكال 0 2 موان 2 5 غنخليها. دوزو كيسيون 2. شنو قالوا لنا في كيسيون 2 انا نسيت ا كاري كيسيون 2 ا كاري موان 2 اي ولا موان 1 ولا شنو موان 2 ا شنو هذيك كتب ليا شي واحد ديجا كاتب plus a. Donc a carré plus a. Donc a carré égale 0, 2, moins 2, 5, plus a lié 2, moins 2, 2, moins 3. Yeah. Donc 0 plus 2, il y a 2. 2 moins 2, c'est 0. Moins 2 plus 2, c'est 0. 5 moins 3, c'est 2. Ça fait يلا الوغ دابا هنا تبع معايا مزيان باش يعطيك هاد اللعيبات ديال حسب لي هادي ا كاري ولا ا 3 بلس شي حاجه ولا موان شي حاجه ضروري داكشي اللي تتلقى خص يكون هو اي ولا 2 اي ولا 3 اي ولا 4 اي ولا 5 اي. دونك انا شنو هي عارف انا اي شنو هي اي هادي غتكون اي 2 دو لين دو كولون هادي ياك. دونك هادي اي 2 شنو غتكون اي 2 هي 1 1 0 0. دونك هادي خاصني نكتبها شي عدد فوا اي. دونك هادي فاش غنضربها باش تطيح في هادي غنضربوها فاش غنضربها هذا باش نوصلوا لهادي فاش غنضربوها ايكال 2 1 0 0 1 غنعمل في 2 ب 2. دونك هادي شنو هي اي 2 دونك غتعطينا هي 2 فوا اي 2. دونك ديما تبع معايا مزيان هاي ديما فيما تيعطيك شي فورمول بحال هادي حسبها خاصك داكشي اللي غادي تلقى ايكال شي حاجه فوا اي صافي. داكشي اللي غادي تلقى ايكال شي حاجه فوا اي داكشي اللي لقيت ايكال 2 فوا اي 2. دونك troisième كيسيون شنو قال لينا هادشي راه يبقى داكشي عشان نزرب شويه حيت باقي عندي واحد الكور مورا هادشي. دونك هادشي غادي يبقى في يوتيوب من بعد يا. دونك troisième كيسيون شنو هي calculer a moins 1. calculer a moins 1. Donc شنو لقينا a carré plus a égale 2i. تبع معايا هنايا غنعطيك واحد الحاجه عمرك تغلط الا عطاك هاد الفورمول قال لك كالكولي ا موان عمرك تغلط. ديما هنا عمل ب ا ديما شنو هي ا شحال يبقى ا بلس شحال اللي قال لي شحال يلا الا عملت ب ا هادي ا كاري بلس شحال يلا جاوبني دغيا. المهم غلط الاول وحده كتبات لي ا موان زعما بعد نقول لك علاش. يلا كلشي يكتب ليا هنا شنو غندير غير كتبات لي زيد
انا نكتب اللي كتبتو لي نكتبو 1 كلشي كتب لي 1 زيد 1 صافي. حبس معايا تبع معايا مزيان دابا، حبس معايا هنا وكتبع هنايا تبع معايا. هاد الان هادي غالطه. علاش؟ حنا تنخدمو بلي ماتريس، ما تخدموش بلي نومبر غيال، تخدمو بلي ماتريس. لي ماتريس ما عندهمش دي نومبر بحال هكا صافي. دونك الان شنو هي في لي ماتريس؟ هي اي. عقل معايا 1 هي اي. غنعطيك 1 علاش؟ بغات 6 بغات تبقى هي هذيك 6 فاش غنضربها في 1 ياك. بغيت انايا عندي واحد الماتريس ا تبقى لي ا فاش نضربها في اي صافي. غنضربها في اي. دونك بالنسبه لي نومبر 1 هو لو نومبر ايدونتيك، وبالنسبه لي ماتريس اي هي لا ماتريس ايدونتيك. دونك باش نعمل انايا نورمالمون تبقى لي 1 ولكن بالنسبه لي نومبر. دونك بعد تخدموا حنايا بالنسبه لي ماتريس. دونك كتبقى لي اي هي 1 بالنسبه لي ماتريس صافي. كلشي مزيان. دونك غنحيد الان غتبقى لي اي بالنسبه لي ماتريس ايكال 2 اي صافي. دونك انا شنو نمشي ندير؟ تتبقى لي هنايا بوحدها صافي. علاش؟ تبع معايا مزيان. انا اللي عارف الفورمول، اللي عارف ان ا بي ايكال اي. هذه بي هذه هي ا موان زان، هذه عارفه. ا في بي ايكال اي. دونك هذه هي ا موان. دونك شنو ناقصني على هذه؟ ياك شنو الفرق ما بين هذه وهذه؟ شنو ناقصني؟ يلا جاوبوا. شنو ناقصني باش نوصل لهاد الفورمولا هادي؟ يلا سير. شنو ناقص باش نوصل لهادي؟ عندي واحد اللعيبه هنا هي زايده ولا ناقصه؟ شنو ندير؟ يلا والو. ما بانش. عندي هنايا اي معلمه، برافو عليك. دونك عندي هنايا اي، عندي هنايا 2 اي، خصني نبقى ليا غير اي. علاش؟ ها هي كاينه، هاد هادي هي كاينه مزيانه، ولكن عندي هنايا اي، هنايا عندي 2 اي. دونك خاصني نحيد 2 صافي. دونك من هنا شغتبقى ليا ا ايكال اي. باش نحيد انا اي هادي خصني نقسم على جوج، نقسم على جوج صافي. الا قسمت انا على جوج انا خصني نقسم على جوج. دونك 1 sur 2 ا بلس اي. يلا دابا شنو هي ا موان زان؟ شحال تساوي لي ا موان زان؟ يلا سير شحال تساوي لي ا موان زان؟